السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم سعيد. إن شاء الله في هذه الحصة بغينا نديرو واحد لاستيس على واحد لوتيليتير سميتو يومي. هاد لوتيليتير هذا يعطيني لا بوسيبيليتي أنا نكري واحد المولتي بوت او اس بي انتيغري فيه مثلا دي لايف تي دي ولا دي سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك غادي نشوفو اونصومبل كيفاش كريي هاد يومي هاد او اس بي هذا. سي ان يوتيليتير اللي هو فري و بورتابل، تقدر تيليشارجو من الانترنت. تابي في جوجل يومي. دونك اول حاجه كنجهز اليو اس بي ديالي، اليو اس بي اللي غادي نابليكي فيها لو طرافاي ونفورماتيها من الاحسن ديريكتومون من البوست دو طرافاي. نسيليكسيوني اليو اس بي ديالي اللي غادي نابليكي فيه لو طرافاي كما قلنا فورماتاج. نختار هنا التاب دو بارتيسيون، سا ديبون. الا عندي الكلي اليو اس بي فيها 4 جيجا تحت من 4 جيجا نختار فات 32 تيب دو بارتيسيون. الا عندي فوق 4 ندير ان تي اف اس او لا فات 32، تو ديبون لو جور دو طرافاي. دونك غنقول ليه فورماتاج رابيد، نقول ليه ديماغي. كيقول لي بدي راه غادي ناكرازي لك الكونتوني ديال داك اليو اس بي، ردوا بالكم قبل ما تفورماتيو الا كان فيه دي كونتوني سجلوهم ايور. نقول ليه اوكي. فورماتاجي فيني. دونك غادي نرجع ليومي، نقول ليه اغري. ملي كتفتحوا اليومي غادي يعطيني هنايا 3 زيتاب. ليتاب 1 اللي تيقول لي سيليكسيوني لو ديفايس اللي فيه اليو اس بي. ليتاب 2 تيقول لي سيليكسيوني لي ديستريبيسيون لا لايف تي دي ولا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون بغيتي تانتيغري في اليو اس بي. ليتاب 3 اللي فيها البروز او لا باركورير فين كاين داك فيشي ايزو. دونك من الاحسن انني نشوف لا ليست، باغ اكزومبل سيليكسيوني الديفايس اول شيء ونشوف لا ليست ديال هاد يومي هادي اللي مجهزينها هما بوغ انتيغري لو منيو. تعطيكم لا ليست اللي هي بار ديفو مسقمينها هما. ما عليك انت غير تيليشارجي ليتيليتير اللي هو انديكي هنا في لا ليست وترينوميه كيف ما بغاو هما، لانهم موجدين واحد لا ليست ديجا بري رينومي. باغ اكزومبل سيليكت ديستريبيسيون كسبونتو كيعطيني هنا كيفاش خص يكون لو فيشي كسبونتو ديسكتوب بوين ايزو. خص يكون مرينومي هكا باش يتعرف عليه هو. سينو ما عنديش مرينو بهاد لونو هذا نتيليشارجيو رينومي تيلك لو لا ليست. الا ما عنديش الفيشي ديجا جاهز تعطيك هنا ديريكتومون درتي لو شوا ديال هاد لا ديستريبيسيون ولا هاد لايف سي دي ولا سيستم ديكسبلوطاسيون كيعطيك لو لينك من غتيليشارجيه. اون فوا كتكليك على لو لينك يديك لو ليان تيليشارجمون. سينون كتقدر انت تيليشارجيه مانيوالمون. هاد المسائل كلها موجوده في الانترنت. كيف ما قلنا باغ اكزومبل هادي لا ليست ديال هادوك لو كونتوني ديال هاد لي لايف سي دي ولا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون نقدر نحتاج. اي اون با عندي واحد لو شوا ديال انني ندير واحد الايزو اللي هو ماشي انكلو في لا ليست. نقول لك تراي اون ليستد ايزو. غير ما هو هنا كيبقى لو شوا ديال ان تجرب واش يخدم ولا ما يخدمش، لان تيقول لك اسيي، ما تيقولكش غادي تخدم تراي. ف لانه ما كيعرفش الكونتوني ديال داك الايزو هذاك باش عن طريقه يسقم واحد البوت. راه يقدر انتيغري لك الايزو ويقدر يكري لك واحد المنيو منه، لكن ما يكونش بوتابل، ما غاديش ترو ديمارا ولا ما يكونش خدام. فمن الاحسن انك الا بغيتي تيستي هاد لي ايزو اللي ما كاينينش في لا ليست تيستيهم هما الاولين عندك في اليو اس بي حتى يخدموا. الا ما خدموش دونك ما غاديش يخدموا. خصك دير دوطخ اوتيليتير ولا تسقم المنيو ديالك مانيوال. الا خدموا تبارك الله كمل انك تانتيغري دوطخ ابليكاسيون ولا سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي بغيتي تزيدها انت في اليو اس بي. دونك نحاولوا نانتيغريو مثلا واحد لايف سي دي ديال واحد بارتد ماجيك اللي هو ديستريبيسيون لينكس ديال لي ديسك دور. كيجي كيسقمنا لي ديسك دور يدير لنا البارتيسيون ولا سوبريميه ولا ريباريه. دونك هاد بارتد ماجيك هذا انا ديجا تيليشارجيتو وحطيتو في واحد الدوسي مجهزو. تيقول لك دير لو نون ديالو خصو يكون هو هذا التالي pmagic.iso. وهنا كيقول لك بروز يعني باركورير. غنقول ليه باركورير عطاني الدوسي فين انايا حاط داك الايزو هذاك. سيليكسيوني الفيشي نقول ليه اوفرير
غيعطيني le chemin en vert, ça veut dire elle a accepté le chemin. Une fois satisfait غنقول لك create اي créer. غيقول لك دير غادي نكري لك الام بي ار، يعني غادي نكرازي لك لو كونتوني ديال اليو اس بي. قول لي وي. ام بي ار اللي هي ماستر بوت سيكتور. هنا كتلاحظوا دو فenêtre كيعطيها لك، هي اون فenêtre ديال اكسترير لو فيشي ايزو. بطبيعة الحال من الأحسن تكونوا مانستالين ديجا واحد البروغرام ديال تيب، وانا كنصحكم انكم تيليشارجيو مثلا 7 تيب اللي هو فري وفيابل وكيدير لو تو. دونك كيدير اكسترير، وهنا في لا فينيتر التاليه كيدير انتيغراسيون ديال لو كونتوني في اليو اس بي. اون فوا غادي يسالي غادي يعطيني الشوا بانني يا اما غادي نقدر نانتيغري انسي دو سويت d'autres applications ولا distribution ولا système d'exploitation، ولا بغيت نسد لا سيسيون. غير ما هو لا سيسيون مكتسدش ديفينيتيفمون، بحيث انك واخا تسد البروغرام تقدر تفتح البروغرام اونكور اون فوا وتكمل مثلا تاجوتي دوطخ لايف تي دي، او لا تسوبريمي دي زابليكاسيون درتيهم من المنيو. دونك فوالا هو سالا لانتيغراسيون ديال داك البارتي د ماجيك. قول لي نيكست. يقول لك واش بغيتي تزيد اون ابليكاسيون، قول ليه باش نجربها نقول ليه نو بور لو مومون. قول ليه فينيش يعني تيرميني. دونك نحاول نزيد مثلا اونكور ديستريبيسيون، نقول ليه لونسي عاوتاني داك يومي اونكور اون فوا دو نوفو، سيليكسيوني اليو اس بي. هنا الفوق في اليمين كيعطيك واحد لو شوا ديال انك تشوف هذاك لو كونتوني ديال داك المنيو ديالك انت بور لو مومون، شنو درتي انت في داك اليو اس بي. حنا يلاه زدنا دابا ديستريبيسيون اللي هي بارتي د ماجيك. ها هو ملي كوشيت انا هاد فيو فيو ريموف اور ريموف انستال ديسترو اللي هي ديستريبيسيون، كيعطيني هنايا بور لو كا ديالنا بارتيسيون ماجيك هي اللي كاينه بوحدها. نقدر نسيليكسيونيها ونقول ليه ريموف اللي كتعني سوبريمي، او لا نقدر نزيد مثلا اون اوتر شوز بور تيستي. نقدروا نزيدو باغ اكزومبل واحد لوتيليتير ديال سكان انتي فيروس من ديال كاسبرسكي باغ اكزومبل. غيقول لي ها هو لو نو كيف خصو يكون، سميتو كاف ريسكيو 10.iso. ديجا انا تيليشارجيتو ونقول ليه باركورير. ها هو هنا غنسيليكسيوني نقول ليه اوفرير. Le chemin envers ça veut dire là accepter, create ça veut dire créer, ou كيف ما قلنا extraire le fichier, intégrer le في l'USB. donc غتستناو عليه حتى يسالي. donc une fois fini غادي نقول ليه next yes suivant. انا كنقول ليه واش مازال بغيت تزيد شي حاجه ديال ديسترو ديستريبيسيون ولا فيشي ايزو، يا اما كتقولي وي ولا نو. حتى لو قلتي ليه نو و بغيتي تزيد ما اونكور اون فوا ابري تقدر تفتح عاوتاني البروغرام كيف ما ورينا وتمشي لا ليست وتزيد. دونك غادي نكتفي بهاد لي دو ديستريبيسيون وغادي نحاول نجرب انا هاد الكليو اس بي ديالي. دونك كاينين دي زيمولاتور اولا تقدر تجربو مثلا في فيرتشوال ماشين اللي كتاكسبتي اليو اس بي كوم هارد درايف اولا تمانيبيولي هذاك اليو اس بي كوم هارد درايف. هذاك كيبقى نوتر كور داك تخدمو الفيرتشوال بوكس. دونك خصكم ديروا هاد البتيت مانيب بور روندر اليو اس بي كوم هارد درايف. دونك نرجعو نتيستيو بان ايميلاتور ماشي اون ريال، غير نيميليو يعني كيفاش كيقدر يخدم داك اليو اس بي. وانا كنصحكم في حالة الا كنتو كتزيدو هاد لي ديستريبيسيون حاولوا تجربوهم في اون ريال باش تشوفوا واش لوتيليتير ولا داك لابليكاسيون خدامه ولا ما خداماش. دونك انا غادي نكتفي بهاد الساردو هذا اللي هو انكلو فيه واحد ليميلاتور ديال كومو. هاد كومو هذا تقدروا تنزلوه ابار يعني سيبارامون في دوطخ اوتيليتير وتستعملوه. انا كنستعمل ساردو لان كنحتاجو في اوتر شوز. دونك غادي ندير ليه مثلا سيرش يو اس بي باش نقلب على الديفايس ديالي اللي فيه اليو اس بي، ونقول لي باغ اكزومبل هاد اي هي اللي درنا فيها دابا حنا هاد لانتيغراسيون ديال لي دو ديستريبيسيون. كومو الفوق في المنيو نقول ليه تيست يو اس بي
وغادي يعطيني هذا الكونتوني اللي كتشوفوا قدامنا. دونك بار ديفو كيمشي هو سيليكسيوني هاد لا لين هادي اللي فيها continue to boot from first hard disk default، كتعني بانه غادي يديماري من الديسك دور ديالي. الا ما كانش حتى اوكين رياكسيون من اليوزر كيبقى هنايا لا لين سيليكسيوني كونتر او الكونتور كيبقى يدير العد العكسي. فاش كيوصل للصفر كينطلق الديماراج من الديسك دور في حاله الا ما كانش اون رياكسيون كيف ما قلنا ديال ليوتيليزاتور. الا كنتي غادي تنافيغي باغ اكزومبل راه عندك هنا بلي كورسور اون با اون هو في هاد لي منو برينسيبال. chaque menu principal كيف ما كتلاحظوا il est en catégorie. Par exemple, catégorie system tool, catégorie antivirus. Il y a d'autres catégories ما بايناش الان اللي تقدروا تزيدوها نتوما عاوتاني ابخي في المنيو مانيوالمون الا كان عندكم شويه ديال الوقت انكم تزيدوها مانيوالمون. سينو هو كيزيدها اوتوماتيكمون يومي كيف ما لو كا ديالنا بوغ لو مومون. هو عطانا هو اوتوماتيكمون هاد الكاتيجوري سيستم تول. علاش؟ لان حطينا فيها واحد التول سميتو بارتيسيون ماجيك ديال بي ماجيك كوم راكورسي نقدروا نبدلها ابخي. شداه هو حطها في اون كاتيجوري سماها سيستم تول. او لا كاتيجوري انتي فيروس عطاها لنا لاننا حنا درنا واحد لانتي فيروس اللي هو كاسبرسكي، فكان مجبور انه يدير هاد الكاتيجوري هادي لانه اوتوماتيكمون هو دايرها مسقمها مسميها هو انتي فيروس تولز. تقدروا تغيروا هادشي باغ اكزومبل مانيوالمون ابخي. هاد المساله ديال الاستيتيك نخليوها ابخي لان ليسونسيال كيف ما قلنا تيستيو اون ريال واش لابليكاسيون خدامه ولا ما خداماش. اي ابخي ملي كتكونوا ساتيسفي تقدروا تغيروا لاريير بلون اولا المنيو اولا تحيدوا هاد المنيو اللي كتشوفوه لتحت ولا هاد اللينك اللي كتشوفوه لتحت ديال البين درايف لينكس ما بغيتوش تقدروا تحيدوه حتى هو من المنيو. المساله المهمه في هاد الحصه وهي ان في حاله اذا كان الانسان بغى يانتيغري مثلا 2 3 سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز، ف عن طريق هاد لي زوتيليتير اللي كاينين لحد الان من بيناتهم هاد يومي لا يمكن انك تانستالي الويندوز فيستا في هاد لي ديستريبيسيون فيستا 7 و 8 ما يمكنش ديرهم اون ميم طون بهاد لي ديستريبيسيون. علاش؟ لان كيحطوا البوت لودر ديالهم كيخصو يكون ضروري اعلى برا في الروت، لان شاك فوا الويندوز ملي كيتانستالا في الاول كتلقى انه كيدير واحد 2 زيتاب 3 زيتاب ديال روديماراج. كاش ريدوماري هو خصو يلقى لاندكس باش يكمل الانستالاسيون. فين خصو يلقاها؟ خصو يلقاها في الروت على برا. الا ما لقاش على برا ما غيعرفش فين كاينه، الا في واحد ليكسيبسيون هنايا لا بوسيبيتي اللي داروا هو ان مثلا كنتي بغيتي دير ويندوز اكس بي تزيدو مثلا كوم سيستم ديكسبلوطاسيون. نعطيو اكزومبل كيفاش يقدر يكون اليو اس بي ديالي. مثلا بغيت ندير انا ويندوز بوتابل غيكون فيه الويندوز 8 والويندوز اكس بي او لا ويندوز 7 والويندوز اكس بي او لا ويندوز فيستا والويندوز اكس بي. ما يمكنش ندير ويندوز فيستا 7 8 ويندوز اكس بي او ميم طون. فيما يخص هاد ليكسيبسيون اللي قلنا ديال ويندوز اكس بي، حتى كاع ملي كتسيليكسيونيو باش تانتيغريو كتلقاو بان عطاو ليكسيبسيون انه ما عندوش لو نون سبيسيفي. يعني تقدروا تخليو لو نون كيف ما هو عندكم في الايزو، يعني جيست ديروا بروز باركوري وتعطيو الويندوز فين كاين، وهو داك الساعه غادي كريي ولا انتيغري هذاك الويندوز اكس بي في اليو اس بي مي غيعطي 3 زيتاب دانستالاسيون. حنا غادي نشوفوا المثال التالي في واحد اليو اس بي ديجا كريي. دونك غنديرو تيست يو اس بي ديال واحد اليو اس بي. فوالا غادي نجي لهنايا كاتيجوري ويندوز اكس بي. هاد المنيو انا اللي كرييتو ما تلاحظوش ربما غادي يعطيكم هو المنيو اون نوار اون بلون، وهذا الشيء هذا راه انا ليستو غادي يعطيكم نورمالمون غير هاد لي 3 زيتاب. دونك فاش غتبدي تانستالي الويندوز اكس بي خصك تبدا بهاد ليطاب الاولى وغادي يريديماري البيسي. من بعد غادي يرجعك فين؟ غادي يرجعك المنيو برينسيبال. يرجعك المنيو برينسيبال اللي هو هذا.
هادي فاش غير لو ريديماراج الثاني وانت عاوتاني خصك تعطيه لو شومان. تجي عاوتاني ويندوز اكس بي وتجي ليطاب 2 وتقول ليه انستالي، اي نفس لا بروسيدور. غادي عاوتاني يريديماري البيسي عندك وغادي يعطيك المنيو برينسيبال. باش تكمل الانستالاسيون ديال ويندوز اكس بي خصك دير ليطاب 3 لا ديرنيير. دونك غادي تجي لو شومان عاوتاني ويندوز اكس بي وتجي لهنايا وتقول ليه اونطري، وهنا هذا هو ليطاب لا ديرنيير ايطاب باش يكمل. الا ما عطاكمش هو كيقول لكم هنايا الا ما عطاكمش في ليطاب 3 ملي تكملوا ولا يعطيكم ايرور قال لك حيد اليو اس بي وكمل. لا عندي لك دار لكم واحد ليرور ولا شي حاجه، حيد لك اليو اس بي وخليه يكمل اوتوماتيكمون. اذا هذه لاستيوس اللي او المساله اللي كنا بغينا نشيروا ليها واللي هي ضروريه في حاله الناس اللي بغات تانتيغري مثلا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديفير. فالامكانيه شويه محدوده في هاد لي زوتيليتير هادو، ولا سيما في لي كاتيجوري فيستا 7 و 8. فكلهم كيحتاجوا انه يمشي لو كونتوني في البوت لودر، او عفوا البوت لودر يمشي للروت. كيف ما غتلاحظوا معايا هنا مثلا هذا ستانك اليو اس بي ديالي فاش انتيغريت فيه ويندوز 8 اولا 7 كيحط الكونتوني على برا. الا بغيت نانتيغري مثلا نوتر ديستريبيسيون بحال فيستا ولا شي حاجه غادي يضطر انه يكراز لي الفيشي هادو، ولا غادي يوقع ان كونفلي وما غاديش يخدم لي اليو اس بي ديالي. دونك اوني اوبليجي انك نختاروا لو شوا ديال هاد لي ديستريبيسيون 3 ديستريبيسيون واحد منهم ونقدروا نزيدوا عليهم مثلا ويندوز اكس بي. هذا غير اكزومبل ديال داك اليو اس بي اللي سقمت. مثلا كتشوف هنا لي كاتيجوري ديال داك لي مينو برينسيبال. كما قلنا هاد لي مينو تقدروا تمانيبيليوهم تزيدوهم ولا تنقصوهم ولا ترينوميو الليبل او لو تيتر ديالهم. باغ اكزومبل مشينا لينكس هذا الكونتوني ديالو، مشينا لانتي فيروس او السيستم تول هذا الكونتوني ديالو، et ainsi de suite. كيفاش نقدر نموديفي باغ اكزومبل هاد الاستيتيك ولا نقاد هاد الاستيتيك هادي. دونك غادي نجيو اليو اس بي ديالنا وغادي تلاحظوا انه كريي ليها واحد دو دوسي بيناتهم، واحد سميتو مولتي بوت هو اللي فيه هادشي كله. وهنا غادي تلاحظوا معايا الكونتوني ديال هاد مولتي بوت بيناتهم واحد الفيشي اللي هو سيس لينكس. وهاد المنيو هذا اللي تسقم لنا كامل تسقم عن طريق المنيو كرياتور ديال فيزا منيو pour un bootloader اللي هو جروب لينكس. دونك الناس اللي بغات شويه تموديفي اولا تسقم مثلا مانيوالمون دي منيو بحال هذا لو جور اللي شفنا، دير واحد بتيت فورماسيون صغيره على الفيزا منيو، ولا تقلب على سيس لينكس، ولا غادي تلقى يعني دي توتوريو ولا دي كور كومون كريي، ولا تشوفوا لي سانتاكس ديال هذاك لي كوموند كيفاش كيخدم. دونك باش نفتح انا سيس لينكس نموديفيه هو لي منيو برينسيبال كيف ما قلنا متواجد هنا في هذا الفيشي سي اف كي سيس لينكس. كيقدر نفتحو انا بان بلوك نوت ولا بالوورد. كندير عليه كليك دغوا نقول ليه اوفغ افيك، ولا كنكليك على دو فوا هو كيضطرني يعطيني باش غادي نفتح الفيشي. نختار لو شوا بلوك نوت ولا وورد وغادي نفتح نلقى الكونتون ديالو كالتالي. هنا هذا البلوك من هنا حتى لهنا هذا هو البلوك ديال لاريير بلون بلس لو منيو بلس لونكادرومون اي لي كولور. من هنا كتبدا ملي كتشوفوا هنايا هذا هو المنيو ديال داك الكونتون المنيو برينسيبال. كاتيجوري كيف ما قلنا تولز، ها هي هنا سيستم تولز. كاتيجوري انتي فيروس اللي كريا اوتوماتيكمون هو كاين هنا. هذا كيبقى منيو برينسيبال. في داك المنيو برينسيبال كيف ما كتشوفوا هنايا عندي واحد منيو سميتو تابولاتور ميساج اللي هو كاين لتحت فيه هذاك اللينك اللي كيدينا لهاد بين درايف لينكس اللي سقموا هاد لابليكاسيون. يمكن تخليها كوم بوبليسيتي، يمكن تحيدها وتعوضها بان اوتر ليان، اولا تحيدها تو تافي سوبريميها باغ اكزومبل تقولي اونغيجيستري. تقدر تبدل لي كولور، غير هو خصك تختار من لي سانتاكس ديال لي كوموند. وهنا تقدر تبدل لي تيتر باغ اكزومبل هاد الليبل boot from first hard day، تجي لهنا المنيو ليبل وتبدل لو نو كيف ما بغيتي. تقدر تكتبها بالفرنسي بالعربيه باش ما بغيتي. وحتى كذلك حتى في هاد المنيو ليبل اللي كيبان لكم هنا سيستم تول تقدر تبدلها وتبدل هاد لي سيغمون دير حاجه اخرى انت بلاصتها. كذلك
في شاك فوا بغيتي تزيد مثلا منيو تقدر تزيد ان منيو مانيوالمون، تسوبريمي ان منيو، رينومي ان منيو باحترام لي سانتاكس ديال لي كوموند. كيف ما لاحظنا ان فاش انتيغرينا هذاك لي ديستريبيوشن كان علينا كنا مضطرين اننا نابليكيو على سميتو رينومي الفيشي كيف ما بغى اليومي، وعطانا عوضا فيشي اللي هو واضح عطانا بلاصتو ان راكورسي. فهذاك الراكورسي هذيك الا جينا شفنا داك المنيو برينسيبال غادي نلقاو بان هاد لي كاتيجوري هادو كيكريي واحد الفيشي اللي فيهم كيكون لو كونتوني ديال سيرتان منيو. يعني كاتيجوري انتي فيروس راه مشى لواحد الشومان سميتو منيو دوسي منيو وكريا واحد الفيشي سي اف كي اللي فيه الكونتوني اللي غيكونوا فيه لي زونتي فيروس. دونك انا باش نموديفي انا هذاك الكونتوني ديال لونتي فيروس اللي بغيت نموديفيه ولا رينوميه، تمشي لو شومان منيو نفتح لو فيشي باغ اكزومبل انتي فيروس يعطيني الكونتوني كيف ما قلنا حتى لارير بلون مسائل نقدر نغيرها، ونقدر نجي لو نون نرينوميه هاد الليبل هادي نرينوميها عوض كاف ريسكيو ما نعرفش شنو هي مثلا، نقدر نرينوميها باش نتعرف عليها من بعد. نكتب لو نون اكزاكت، نكتب كاسبرسكي باش نتعرف عليه من بعد. كوبي نخليه حتى هو في ستارت، هاد ستارت نقدر نحيدها، وهاد الان حتى هي هذا غير كومونتير غنخليه بور لو مومون. دونك الليبل ونجي للليبل منيو هو اللي مهم، غادي ندير ليه عاوتاني كاسبرسكي ونقول ليه انغيستري. نفس الشيء غادي نابليكاها في السيستم، يعني كاتيجوري ديال المنيو سيستم اللي فيه هذاك بارتي ماجيك بالبارتيسيون ماجيك وماشي لابد، ولكن هنا لابد في منيو ليبل باش نقدم الخدمه ديالي فقط. دونك اون فوا ساتيسفي غنقول ليه انغيستري، متنساوش l'enregistrement. جي فيزواليزي لا رياليزاسيون ديال داك المنيو هذاك. دونك تيست يو اس بي فوالا كيف ما كتلاحظوا داك البوبليسيتي ديال داك اللين تحيد من التحت. نجيو نشوفوا الكونتوني ديال داك الكاتيجوري سيستم عفوا ديال المنيو برينسيبال كوم سيستم تول. تلاحظوا معايا البارتيسيون ماجيك مابقاش راكورسي، رجعناها كيف ما خصها تكون. لونتي فيروس كذلك عوض داك كاف ردينا كاسبرسكي، اي انسي دي سويت كيفاش خصكم اولا تقدروا تمانيجيو اولا تمانيبيليو المنيو ديالكم. لاريير بلون كيف ما كتلاحظوا معايا في هاد ليكزامبل هنا غيرت لاريير بلون بالطريقه التاليه. في الفيشي هنا الا جيتو في الدوسي ملتي بوت غتلقاو واحد الفيشي ايماج سميتو يومي بوان بي ان جي، هذاك هو لاريير بلون. تقدروا تموديفيوه تيديتيوه مثلا في الفوتوشوب ولا البروغرام ديال موديفيكاسيون ديماج وتموديفيو لاريير بلون اولا تيليشارجيو ان اوتر اريير بلون وتحترموا مثلا لي ديمونسيون ديال هاد ليماج هادي وترومبلاسيوه بلو نون اللي بغا هو. يعني نخليوه يومي، سينو الا غيرنا لو نون خصنا نغيروه حتى في لي منيو. يعني غادي نجي لسيس لينكس ونغير هاد المنيو باك جراوند نغيرها بالفيشي اللي انا بغيت نسميه. الا ما بغيتش ندير هاد الخدمه هادي نخليه سميتو يومي باش منبقاش نضيع الوقت انا في لي منيو نغير لي نون. خليه كيف ما هو يومي. نشد مثلا واحد لارير بلون انا حطيته في الديسكتوب غادي نرومبلاسي هنايا، نقول ليه رومبلاسي ونتيستي اليو اس بي ديالي. فوالا كيف ما كتلاحظوا هو تغيير لارير بلون، ما بقاش داك لارير بلون اللي كان. وهنايا كيف ما كتلاحظوا نقدر ناكسيدي لي منيو ديالي. اذا نتمنى انني توفقت في هذه الحصه. تحنا ان شاء الله فرصه ونديروا دوت خاستيس. الى ذلك الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.